معكم متابعينا وفيا، مرحبا بكم في محل جداد الديكور. كالعادة اليوم رانا في الطابق الثالث، جبناكم tapis. حبيت نشارك معكم هذا الطابيات الجدد، يعني tapis رخيص مش غالي بزاف، زدنا وفرنا لكم تاع المطبخ، كاين طابيات جدد. بداية ككل فيديو، المحل تاعنا متواجد في مدينة عين مليلة، ولاية أم البواقي، بالضبط في الطريق المزدوج مقابلين بازار علي بابا. حنا كي تجي لعين مدينة عين مليلة ما عليك غير تسقسي على علي بابا، ينعتوك البازار علي بابا، حنا مقابلينه في الطريق المزدوج. نبداو على بركة الله بالطابيات جدد. جبنا لكم هذا ال tapis douche، ها هو هذا تاع الصود 68، فيه les couleurs بزاف. هذا ب 68، ها هو خلص، عاودنا وفرنا منه، كاين les couleurs فيه بزاف les couleurs، فيه الاخضر الاصفر الاحمر الوردي، فيه بزاف les couleurs. كي تجيو هنا وقلبوا وفزدوا كالعادة بحانوت حانوتكم، مرحبا بكم. هذا ب 68000، 3 pièces 68. نروحوا ل tapis صغير كيما هذا تاع les chambres، فيه les couleurs، فيه لون grenat، فيه اللون الوردي، فيه اللون الباج، فيه الاسود، les couleurs تاعو كامل حلوين وملاح. هذا ب 22، tapis صغير 22. نزيدو نروحو نشوفو موديل واحد اخر، كاين موديل كيما هذا يجي شكل نصف دائرة، ها وين هو صغير، فيه الوان جميلة وحلوه، ها الله يبارك، تقدروا تقولوا 3D، فيه الالوان تاعو مليحة بزاف خلاص. ها كاين ورده بالاحمر، ورده بالاصفر، الوان جميلة ورائعة متنوعة. كي تجيو هنا قلنا قلبوا وفزدوا وديروا واش حبيتو، كي توصلوا عندي للمحل ديروا واش حبيتو، مرحبا بكم، نحن في الخدمة. حنا فينا ميزة مميزة واللي هي ما نتقلقوش بربي ان شاء الله، ولا كان قلقتوني يعني نزعف منكم، ما نقصش السعر والو، ما نساعد حتى واحد، prix fixe. كيما راكم تشوفوا هذا بسعر 25. كاين ثاني هذا نفس السعر 25، فيه les couleurs، هذا مربع مستطيل عفوا. كاين هذا مكتوب welcome، مرحبا باللغة الإغريقية والفرنسية. ها الله يبارك ما شاء الله، les couleurs تاعو كامل حلوين، كان يصلح في المطبخ، كان يصلح les chambres، كاين كل واحد وين حبيتو ديروه ديروه، يعني les motifs بزاف يصلحوا للمطبخ، يصلحوا les chambres، يصلحوا امام حاشاكم ال toilette، ال douche، وين درتوهم يصلحوا. عندنا ثاني تاع الطواليت حاشاكم، ها وين هما، عندنا هذا وهذا كما راكم تشوفوا، هذا كامل بسعر 25. عندنا موديل زوج ثلاثة أربعة 25، هذا قلنا 22. زدنا وفرناكم تاع الكوزينة، هام les couleurs كامل جدد، فيهم les couleurs ما شاء الله. دوك نشوفوا موديل هاو كيفاش يجي 3 pièces وفي les motifs ما شاء الله، يجي واحد كيما هذا زوج قد بعضهم ويجي واحد كبير، ها الله يبارك ما شاء الله، وفيهم les couleurs ما شاء الله، ها يعني متنوع. هذا بسعر 220 الف. زدنا وفرنا لكم هذا تاع المطبخ، ها هو فيه les couleurs ما شاء الله، هذا بسعر 130 الف، هذا هو اللي خلص وعاودنا وفرنا منه 130 فقط. ها les couleurs كامل الله يبارك، 130. خير واختار ودير الدار، عمر دارك زيد خبر جارك. شوفوا هذه فيه التوابل، يعني منظر جميل رائع. ها les motifs ما يخلصوش، ها 130 برك، ها يعني les motifs ما شاء الله. نزيدو نقلبو نلقاو تاع القهوة، كاين تاع السكر، كاين تاع الحليب، les modèles بزاف خلاص. خير واختار ودير الدار. 130. زدنا جبنا لكم هذا الموديل، يجي شو كيما يقولوا الشاوي الحنبل، هذا هو tapis الله يبارك ما شاء الله. في les couleurs يتخلطوا كي نقلبوا les couleurs ما يتبدلوش بزاف، ما كانش تغيير غير شوية برك، كيما هذا فيه لك هذا ما فيهش. الله يبارك. هذا بسعر 30000، هذا كيدير 50 ولا يدير 30000، هذا solde متوفر الله يبارك ما شاء الله. زيد عندنا تاع الدوش، ها هو 3 pièces، يعني كيما راكم تشوفوا يجيو ثلاثة. هذا بسعر 100000، خير واختار ودير الدار. ها كاين هكا قلب، كاين بزاف les couleurs هكذا قلب، وكاين les couleurs مازال ما جبناهمش تاع القلب، وفيه هذا ها هذا ديال 100000، 3 pièces ب 100000. و les modèles مازالوا متوفرين، مازالوا اللي شفتوهم في الفيديو كامل راهم مازالوا متوفرين. الله يبارك ما شاء الله. نزيدو نروحو نشوفو فكرة اخرى، كاين مايده، كاين مايده الطبق وكاين تاع الحطب. جبنا لكم مايده ثاني جديدة، هاي وين هي الصغيرة والكبيرة، وعندنا اللي تطبق. عندنا هذه، عندنا هذه، عندنا هذه. نبداو بدنا ونروحو. عندنا الصغيرة كيما هذه هكذا، ها كيفاش تجي صغيرة الحجم، هذه بسعر 50، هذه 50000، مايده صغيرة تاع راس كراس طباخ، هذه 50000. وعندنا الكبيرة كيما هذه، هاي وين هي بسعر 95، هذه الكبيرة 95000. وعندنا موديل يطبق كيما هذا هكذا، هذه تطبق صغيرة، هاي عندها رجلين منا، ها كيفاش تجي. هذه هكذا وتطبق، هذا يهبطوا رجلين هذو هكذا، ومن بعد تحل باش ما ديناش مساحة كبيره. اها منا تتحل، نعاودو ونحطوها. هذه بسعر 180 الف. وعندنا موديل كيما تجي عالية شوية بسعر 155، هذه ب 155 الف، فيها اللون هذا هكذا وفيها اللون الباج، هذه بسعر 155. وعندنا موديل كيما هكذا يجي مستطيل، هذا بسعر 150 الف. وعندنا مربعة الشكل بسعر 155. وعندنا الطاولة، اها كيما راكي تشوفي الاخت، الطاولة هذه بسعر 175 الف، طويلة 175. وكاين قلنا هذه 95 تاع الحطب. وعندنا موديلات كيما هذه 155، هذه 150، وهذه 155، وهذه بسعر 180 الف. الله يبارك ما شاء الله. هذو في الميد جدد. متابعينا وفياء، هذا واش كان عندنا اليوم في الطابق الثالث. نقول لكم شكرا على حسن المتابعه، انتظرونا في جديد اخر، دمتم في رعاية الله وحفظه.